راكم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول نكمل على الفيديو اللي سبق. دونك الفيديو اللي فات كنا كالكيلنا دوك لي كوفيسيون ديال كالوريميتريك اللي تحتاجو بور كالكيلي داك لا كونتيتي تشالور. دونك والنتيجه اللي حصلنا عليها هي هذه. دونك لقينا بان ال كنا واحد البارامتر كالوريميتريك ال لقينا تيساوي بي، و اش اللي كان فوا دي بي لقينا تيساوي موان في. سي في و سي بي تما لقينا لي فالور ديالهم، مي سي في و سي بي تيكونوا دي دوني اللي تكونوا معطيين في لي نونسي، يعني تيكونوا معطيين في اغلب الاوقات تلقاهم معطيين. ولقينا عاوتاني بان لاندا ومي، بان لاندا هي في سير غاما موان زان، ومي هي غاما فوا بي سير غاما موان زان. دونك دابا في هاد الفيديو غادي نحاول نكالكيلي كل شالور، يعني نكالكيلي دو لا شالور في ضوء لي كا اللي مثلا نلقاو ان كا ايزوبار او بيان ايزوكور او بيان ادياباتيك. دونك فهاد لي تخوا غولاسيون كيما تيتساو كالوريميتريك. دونك في لوكال الاولاني مثلا عندنا عاوتاني ايزوبار كما قلنا في كونستون امبليك دي في زيرو. دونك غادي نمشيو عاوتاني نشوفو البارامتر اللي فيه دي في، دونك هذا غيمشي، والبارامتر الثاني دونك هذا غيمشي. نمشيو نشوفو اللي فيهم دي في، دونك هذا فيه دي في وهذا فيه دي في. دونك هاد لي دو هادو هما اللي غادي نخدمو بهم. دونك لا كونتيتي تشالور واش غتولي لنا؟ دونك هي سي في فوا دي تي في الاولانيه، والثانيه هادي دونك هي في سور كاما موان زان فوا دي دو بي. دونك هادو هما لي دو غولاسيون يفو مي تكون لنا في كونستونت، يعني دي دو في تقرا زيرو. هادشي شنو تي امبليكي؟ بغينا نحسبو مثلا كا هي سي في فوا دي تي باش ترانسفورماسيون من ال دو. دونك و هادشي شنو يساوي؟ هي سي في فوا تي دو موان تي ان. دونك راه باين هي الانتيغرال. دونك حنا لقينا لا فالور الاولانيه. وبالنسبه للثانيه لا كونتيتي تشالور دخلنا عليها الانتيغرال، يعني شنو تولي تساوي لنا؟ دونك قلنا هي في سور غاما موان زان فوا دي دو بي. غاما موان زان كونستون اي في هي كونستون، دونك تولي هي في غاما موان زان فاكتور بي دو موان بي ان. دونك هادو هما لي دو غولاسيون لازم تحتاجو ديال لا كونتيتي تشالور. يعني تقدر تحسبها في هاد اللوكا هذا. ينفع مثلا يكون عندك في واحد التمرين يكون عندك عاطيك دي ديفيرونس ديال التمبيراتير، يعني من واحد شونجمون لشونجمون، يعني من مثلا واحد ليطا 1 ليطا 2 يعني لا تمبيراتير تتغير، ويقول لك حسب لي لا كونتيتي تشالور. دونك غتستعمل بيعطيك واحد لا كونديسيون ديال بان الفوليوم عندك، يعني داك ليطا ديال شونجمون سي ايزوكور، يعني الفوليوم ايكال زيرو. دونك في داك لوكا ديريكتومون غادي تستعمل هاد الغولاسيون هادي، لا كونتيتي تشالور ايكال سي في فوا لا ديفيرونس دو تمبيراتير. وتقدر عاوتاني يكون نوتر اكزرسيس اللي يقول لك بان مثلا يكون عندك لي بريسيون، يكون عندك بان البريسيون بي دو في دو يعني تتغير من ايطا لايطا، ويقولك بان لوكا ديالنا سي ايزوكور، ويقولك كالكيلي لا كونتيتي تشالور. دونك فهاد لوكا غادي تستعمل لا دوزيام ايكواسيون. دونك هادو هما لي زيكواسيون تيستعملو في كونتيتي تشالور في لوكا ديال اون ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك دابا غادي نمشيو دوزيام كا ديال باردون. هادي ايزوكور ماشي ايزوبار، هادي ايزوكور. دونك دابا غادي نمشيو في الدوزيام كا اللي نقولو عليه ايزوبار. دونك ايزوبار هي البريسيون كونستون اللي جي امبليكي لك كو دي دو بي ايكال زيرو. دونك غادي نرجعو عاوتاني لهاد تخوا غولاسيون، غادي نشوفو البارتي اللي فيها دي بي وناناليزيوها. دونك هادي فيها بي ديالنا، وهادي تا هي كذلك فيها بي. دونك لي غولاسيون اللي بقاو لنا، دونك دي دو كي ايكال سي دو بي فوا دي تي. والدوزيام ايكواسيون هي غاما فوا بي سور غاما موان زان. غادي نحاولو عاوتاني ندخلو الانتيغرال. شنو قلنا؟ هي سي بي تي دو موان تي ان، والثانية غاما هادي باردو هادي مكملتهاش هي دي في هي غاما فوا بي سي غاما موان زان فوا في دو موان في ان.
دونك هادو هما لي غولاسيون لي يستعملو اون فوا تكون عندك فلوكا ايزوبار، وتكون مثلا كي بحال اللي قلنا في الاول، يعني اون فوا مثلا يكون عندك دي طومبيراتير يعني تيتغيرو من ايطا لايطا، ويكون قالك بان الشونجمون ايزوبار يعني استعمل الاولى، والثاني عاوتاني لي فوليم ويكون عندك ايزوبار يعني استعمل الثاني. دونك غنمشيو لكا تخوازيام كا، اون فوا تكون عندك ايزوتير لان الطومبيراتير كونستونت تي امبليكي كو تي دو تي ايكال زيرو. دونك فهاد لوكا هذا غادي نجيو عاوتاني لتخوا غولاسيون ويبان لنا فين هي اللي فيها دي. دونك هادي فيها دي وهادي فيها دي. دونك ها تولي لنا كونتيتي شالور ايكال بي فوا دي دو في، وبالنسبة للثانية هي موان في دي دو بي. دخلنا على الانتيغراسيون تولي لنا هي بي فاكتور دو في دو موان في ان. بالنسبة للثانية هي موان في فاكتور دو بي دو موان بي ان. دونك هادو هما لي غولاسيون في لوكا ديال ايزوتير. دونك دابا بقى لنا اخر كاو لا دياباجيك. لا دياباجيك كما قلنا بان دوك لي فاكتور كاملين تيتغيرو مثلا من ايطا لايطا، من ان لدو، يعني هاديك بي و في و تي، بي و في و تي غادي يتغيرو، يا اما يتزادو يا اما غادي يهبطو. هذا فلوكا ديال ادياباجيك. وحنا تنعرفو ديجا بان فلوكا ديال ادياباجيك عندنا واحد الغولاسيون كما قلت في لي فيديو اللي فايتين، بي فوا في على بويسونس غاما ايكال كونستانت. دونك هادو دو فاكتور اللي سون فاريابل، يعني بي اون فونكسيون دو في. دونك هادي بي اون فونكسيون دو في. دونك دابا نمشيو نحاولو عاوتاني نشوفو لي فاكتور الاخرين، يعني مثلا بي فاكتور دو فوا في على بويسونس غاما نستعملو غولاسيون ديال بي في تيغال ان ار تي. دونك بي شحال تساوي لنا هي ان ار تي سيغ في. نجيو نعوضو هنا هي دونك هي ان ار تي سيغ في فوا في على بويسونس غاما ايكال كونستانت. دونك هي اشنو تيبان لنا من هنا، دونك ان ار تي فوا في غاما موان زي ايكال كونستانت. دونك ان ار غادي تمشي حيت كونستانت، دونك غتبقى لنا في على بويسونس غاما موان زي فوا تي ايكال كونستانت. دونك حنا لقينا دو فاكتور اخرى، يعني تي اون فونكسيون دو في. دونك بقى لنا دابا لقينا بي اون فونكسيون دو في و تي اون فونكسيون دو في. دونك بقات لنا دابا بي اون فونكسيون دو في. دونك بي اون فونكسيون دو في. دونك عندنا بي فوا في على بويسونس غاما ايكال كونستانت. دونك دابا غادي نمشيو دابا خصنا نلقاو بي اون فونكسيون دو تي. دونك من هادي اللي خصنا نلعبو ليها، عندنا بي فوا في ايكال ان ار تي. دونك الا بغينا في هي ان ار تي سيغ بي، نجيو نعوضوها تما هي بي فوا دونك ان ار تي سيغ بي على بويسونس غاما. شنو تساوي لنا هي بي سيغ بي على بويسونس غاما، هادي خرجتها فوا ان ار تي على بويسونس غاما ايكال كونستانت. دونك هادي شنو تساوي لنا هي بي فوا ان موان غاما ان ار على بويسونس غاما غتمشي حيت كونستانت، تبقى لنا فوا تي على بويسونس غاما. دونك هادو هما تخوا غولاسيون. دونك بان خصنا نعرفو في الاول بان في لوكا ديال ادياباتيك بعدا لا كونتيتي تاعو ايكال زيرو، هادي معروفة. دونك هادو هما لي غولاسيون لي تنحتاجو في لوكا ديال ادياباتيك، يعني بي في ايكال كونستانت في على بويسونس غاما موان زيرو فوا تي ايكال كونستانت. واخر وحدة هي بي على بويسونس غاما فوا تي على بويسونس غاما تيكال كونستانت. دونك هادو هما تخوا غولاسيون في الادياباتيك، خاصكم تكونوا حافظينهم حيت ما كنتيش عارف زيرو. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، نتمنى تكونوا فهمتوا، وان شاء الله في لي فيديو الماجيين ان شاء الله نحاول نهضر على دوزيام برانسيب. اي ميرسي.